في قاعدة الإبهام هناك نتوء عظمي واضح تماما عندما نحرك الإبهام. العمل على هذا النتوء بطريقة الريفلكسولوجي أو النقاط الانعكاسية بالتقنية التي شرحناها من قبل، وهي الضغط 7 سبعات، 1 2 3 4 5 6 7 7 سبعات، ثم تدوير باتجاه عقارب الساعة 7 سبعات أيضا، ثم الضغط بشكل أخف من المرة الأولى 1 2 3 4 5 6 7. هذا الإجراء يساعد كثيرا على التخفيف من حدة السعال ومن مشاكل نزلات البرد ومشاكل الشعب التنفسية ومشاكل الرئة بشكل عام. يجب أن نجري هذا الإجراء في اليوم الواحد عدة مرات وفي كل ساعة أيضا، وإلى اللقاء.